يا الله، اللهم صل على. السلام عليكم، الله يساعدك يمه، شلونك؟ شلون صحتك؟ زين ان شاء الله، الله يخليك. العلوية مو؟ ان شاء الله تعالى يمي. يا بعد قلبي. الله يحفظك. والله دزوني عليك عالم. اي يا رب. اي. الله. قالوا فدوه رحت لك، ان شاء الله تفرج. والله يمي. اي، قالوا عليك علويه وبخيته ومسكينه. الحمد لله. اي والله، ومحتاجة. اي والله محتاجه يا اي. يمي. ايش قالوا والله؟ اي والله. بشريني، ما جوك ناس وعدوك شيء؟ لا والله ما حد جاني. استغفر الله، البارحة اجى ولد اي. لابس اسود، لابس شيء ما اعرف. ولد. بس هو شوي. وآل محمد. الله أمي. يخليك لاهلك يمه. فدوه رحت لك. داخل الله يمه. اي والله. يمه، هذا مبلغ الايجار. 150. 150. يا بعد طيب. حسب ما طلبتي بخدمتك. شنو اعتبره راتب يا يمه. يمه. والله العظيم. بعدنا احنا ما خلصنا حبيبتي. بعد قلبي، الله يحفظك. هذا مصرف شخصي الك. رحم الله والديك. خادم. والله يمه داخل. خادم. والله يمه، والله يمه حرام. إيه. طالعت لي دنبله هالكبرها. هذا دنبله يمه. طيب، ان شاء الله هذا مسواق مده شهر. ان شاء هسه الله. راح ينزلون الشباب. يا رب. خادم. الله يبين يمه. وجهك دائما. فدوة راحت لك. داخل بالله. امي، وهاي معاينة الدكتور بكل وقت، هذا العنوان، تتصلين اجل البيت، اخذك الدكتور ورجعك مجاني. رحم الله والديك. والديك. بارك الله فيك. والله خادم. خليكم تاج على راسي. فدوة، لا يا بعد قلبي يا يمه. يا يمه، شفت الأم خير والله العظيم. لا، دمعتك غالية. وتوسل بالعالم. يمه، احنا نريد نفرحك مو نبكيك. رحم الله والديك، الله يا يفرحك. بعد قلبي. بس وانا تصدق بخدمتك. من اطلب من عندهم يهزون بيدهم، هذا اللي يقتلني. لا، لا. استهضم والله العظيم. ان شاء الله يما اهل الخير موجودين والدنيا بعدها بخير، واحنا بخدمتك واحنا مثل اولادك. واريد من عندك كلمة تقولي للناس المعنية اللي جاي يساعدني وجاي يساهم لمساعده الفقراء والمساكين، تقولي لهم لا يقصرون ويانا. اقول لهم والله العظيم أي. جاي اوصيهم، لكن بدون جدوى امي، كل ما يقولون حالتنا تعبانة. هسه انا اهم شيء وفيت بكلمتي. لا والله وفيت. وهذا الشهر ان شاء الله الايجار اندفع. إن شاء الله. مصرف اجاك. يا بعد مسواق روحك. اجاك، معاينة للدكتور باي ان وقت. شاء الله لا يخليك محتاج. فدوه ولا راحت شيء. لك، يلا بس في امان كل الله. شهر هيك يوقف إلك. وياي وقفه زلم. اكيد. اللي شلون؟ انا خادم. مكسورة الجناح. خادم يا بعد يا قلبي. يا ريت ولو ان شاء الله كلكم ولدي، بس لو عندي ولد ما اطلب منكم هيك مبلغ ثقيل. فدوه، لا خادم. بس ممنوع. انا شو اسوي؟ هذا والله شيء العظيم بسيط لا أمي. عندي حيله ولا اعرف قلت تدللين. شلوني. انا مرة من اهل الله يمه. يا بعد قلبي. مرة والنعم من عندك. تقية. اهم شيء انا تذكرتيني مال البارحة. تذكرت وطيت له وصاف بالصح. اي. اي، بس هسه شوية ضاع علي ابو إي. حاط ما ادري شنو. اي، انا اريد اسوي لك مفاجاة لان انت مثل امي. رحم الله والديك. يا بعد قلبي. اسال الله فدوى للسم مثل ما فرحتني، الله من فوق ان شاء الله يفرحك. يا بعد قلبي، رحم الله والديك. فرح صديقك. فدوه راحت لك. داخل. شكرا جزيلا. سلامي لاهلك في أمان الله. وأمك ولابوك. رحم الله من والديك. الصغير للكبير. يا بعد قلبي، عليكم السلام. ما قصرت، وصل. حاشا لك. يا بعد قلبي، في امان الله. في أمان الله يا ان شاء الله نمر لك همه.